حقق المهم ومازال الاهم، لقاء قفصه، المركز الثاني ومقعد في كاس رابطه الابطال الافريقيه. Bon، الحمد لله، نعرفوا اللي مقابله اليوم نتاعنا لازمنا نربحوها primo، ومن بعد نستناو peut-être عثره من المنافسين نتاعنا اللي زاد المقابلات نتاعهم صعاب، فرق تلعب على تفادي النزول. الحمد لله احنا قمنا باللازم، واجبنا اللي انتصرنا، و CSS في بالي تعثرت، donc مبدئيا نحن في المركز الثاني en attendant الجولة الاخرى. لكن c'était pas facile، تعرف fin saison، طقس الصيام، مو سهل في ماتش كيما اليوم اللي تكون حاضر كما يلزم على المستوى الثاني. على ذاك نشكروا برشا اللاعبين نتاعنا على اللي قدموه المباراة هذه، حتى على اللي قدموه طيلة الموسم، خاطر ما كانش موسم سهل فيه برشا تقلبات. ننساوش اللي اللاعبين نتاعنا peut-être فيهم برشا des jeunes joueurs، فيهم برشا اللي هذا اول موسم تاعهم على الفريق، donc النتيجة نعتبروها مرضية en attendant ال confirmation في قفصة. خالد، est-ce que logique، معقول معناتها اليوم نحكيو على كاس اوروبا يورو 2016، نحكيو على كاس اسيا، في تونس مازلنا نلعبوا في البطوله؟ كوبا امريكا تقصد؟ امريكا، في تونس نلعبوا في البطوله. طيب، مش جديد، هو ستر ربي اللي وقفت اليوم championnat وال coupe reportée l'août، sinon رانا مازلنا نلعبوا. رمضان والناس صايمه وسخانه كيما ترى كل شيء. Bon، on doit faire avec. هذاك العالم الثالث، حبوا ولا نكرهوا. En même temps نلعبوا في dans un milieu اللي فيه encombrement، تعرف les championnats في l'Afrique بالخلاف نتاعنا، تعرف اللي زاد les compétitions africaines، soit les qualifications لل CAN ولا لل coupe du monde، كيف كيف يتحطوا في dates اللي peut-être احنا ما يساعدوناش لكن يساعدوا بلدان اخرين في افريقيا. On doit faire avec، ماهوش جديد. En attendant ان شاء الله ربي يفرج ونوليو عندنا date fixe، نبداو كالعباد ونكملوا كالعباد.